هذا ما يصير، يقولوا لي الرجلين مال العجل، هذا يصير؟ الرجلين مال العجل وهو مال بكر ما شفت؟ هذا ببيش؟ 30. غالي. ودي البرع عندنا رجلين نظفوها. ب 30. ب 30. ب 30. خذها معي. رجلين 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 مال عجل. ما حد عنده رجلين مال عجل. وينهن؟ رجلين مال عجل. اريد اثنين رجلين، بيش الاثنين؟ اثنين بيش؟ بيش الرجلين؟ عراقيات، كان عراقيات شنو 25، شنو السالفة؟ اروح اخذ رجلين مال دجاج احسن. وش القضية؟ ها اعطينا اثنين رجلين. أربعة بيش؟ أربعة بيش حلو. اي هو هنا ثاني يقول له بيش اثنين رجلين؟ أربعة بكم؟ من أربعة بيش؟ من أربعة بيش. كان مو شرط إلا رجلين كاملات، إلا نص رجلين. ها؟ وما علق لي توديس. يبان الرجلين سود. لا سود بحن. والله. بيش؟ 20 مو؟ لا عمي شو اسوي 30؟ اي. عيب 20. هواية. شو سود ما ادري شلون اظن خربانات. انا حتى ما اعرف اطبخهن. والله شو هذا الرجلين العجل سود يختلفن. اكيد اقول لك سور، هم قالوا لي هو انا كسور عارفين خي. قالوا لي اشتري رجلين مال عجل. والله وانا عارفه شلون يسوون هندني. اشتري رجلين مال دجاج احسن لي. والله شنو؟ المفروض الكسريدي يروح يجيب لي رجلين، مو انا والله اشتري رجلين، من يلزمونه يمشي يجيب لي رجلين. والله شنو انا والله اشتري رجلين، كل رجلين ب 25، ولو لو طيب ايدي لو ما طيب ايدي، شنو عمي؟ الكسريدي يجيب لي رجلين. مو صح لو لا؟ رحم الله والديك. والله الكسريدي يجيب لي رجلين، شنو؟ والله اشتري رجلين انا. نوب الرجلين غاليات. شهر صعب كني والله، بس يتمضحكن. ها كن شوفن. شوفن حال زنيبه شوفن. شفتين؟ شفتين؟ بالضيم زنيبه بالضيم. شفت. اوه في يمه. اي. رحم الله والديك. شلون ادري بياني نشرتها، هي تقول نشريني. اريد يشوفون حاطه حمرة. بس رندة تنشري نشريني. نشرت. ها. يا ابويا. هذا ب 2000، هذا كيلو ونص بالالف.